والسلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله في احسن الاحوال. عواشركم مبروكه، نتمنى يدخل عليكم هذا العيد باش ما تمنيتو ان شاء الله. فيديو جديد مغاير على كاع الفيديوهات اللي عندي في القناة. فيديو السفر، واخيرا جا النهار اللي غنرجع فيه للمغرب بعد عامين د الغياب. شنقول لكم، احساس زوين زوين بزاف وفرحانه وما قداني فرحه، بحكم جلست عامين وانا جالسة ما هبطتش للمغرب، بحكم كنت حامله وولدت يعني راكم عارفين، حتى كبرت ليا البنيته ديالي ان شاء الله. ودابا عاد غادي نمشيو ان شاء الله نشوفوا البلاد ونعيدوا مع الوالدين. ما نقول لكمش قداش انا فرحانة وشحال متشوقة لهذا السفر هذا، والحمد لله، اللهم لك الحمد. هذا الفيديو كندير لكم وانا وصلت للمغرب، اللهم لك الحمد. شنقول لكم، احساس زوين زوين بزاف، يعني ملي كتغيبي واحد المدة طويلة واخا تمشي فين ما مشيتي، يعني الاصل والرجوع كيبقى البلاد. البلاد شي حاجه زعما زوينة بزاف بزاف، يعني حتى كنبعدو منها عاد كنعرفوا بالقيمة ديالها، عاد كنعرفوا يعني الوطن ديالنا شحال كنبغيوه، واخا رغم كلشي اللي فيه خايب ولا هذا كيبقى بلادنا، يعني فيه والدينا، فيه حبابنا، فيه صحابنا، يعني فيه كاع الناس، يعني تما فين تربينا وفين تما فين ترعرعنا. يعني شنقول لكم، واخا نعيا نهضر راه ما غاديش نسالي الهضره، يعني الناس اللي مغتربين بحالي هما اللي غادي يحسوا بيا. انايا كما كتشوفوا صافي جمعنا الباليز، درناهم في الطوموبيل وقصدنا طريق المطار. هنايا وصلنا للمطار، دفعنا ال bagage هنا، واخا وصلنا شوية بكري يعني باش يبقى لنا شوية ديال المتسع الوقت بحال هكا. يعني ما انا واش نقول لكم، يعني واخا عندي الرحلة مثلا مع 9، غادي نخرج مع 4 ديال الصباح ما شاء الله نلحق مع ديك 9، حيت بقوة الفرحة والحماس اللي كيكون فيه كتقولي غير امتى نمشي بعدا للمطار، كتحسي براسك صافي راكي وصلتي الا وصلتي للمطار. هنايا كما كتشوفوا صافي دفعنا ال bagage، دوزنا الوراق، دوزنا كلشي، وكنتسناو هنا الطيارة ديالنا تجي باش نهبطوا ان شاء الله نركبوا ونمشيو. كانوا عندي 3 ديال السوايع ديال ال vol، دازت مزيانه الحمد لله، اللهم لك الحمد، وصلنا بخير وعلى خير، يعني الامور كاملة مزيانه. كما كتشوفوا هنا الناس كاملين هابطين تبارك الله، دابا العواشر كلشي هبط تقريبا، واخا كيقولوا يعني تقدر تساد، يعني الناس ما كتخممش، كتقول اللهم نهبط البلاد يسدوا عليا في البلاد ماشي مشكل، ما يسدوش علينا غير في الغربة. هنا كما كتشوفوا صافي يعني خرجنا المدرج باش نركبوا في الطيارة باش ان شاء الله نقلعوا. هنا كما كتشوفوا صافي ركبنا، كنشد لكم هاد الاطلاله، احسن اطلالة عندك هاد الاطلاله هادي وديك المشية في المدرج، ديك هي احسن لحظات كدوزيهم في المطار، المدرج ديال السعادة كما كنقولوا. هاد الطله هادي اللي كتطلق قبل ما تطلع الطيارة، يعني هذيك هي اللي كتكون غزاله، تحسي واحد الفرحة واحد الحماس ما كاينش. وهنايا صافي يعني بدات كتحرك الطيارة بينا باش غادي نقلعوا. وش نقول لكم، لا يحرم شي مغترب، كنتمنى لكاع الناس اللي ما عندهمش الوريقات كنتمنى ربي يسهل عليهم يصايبوا الوريقات ديالهم. يعني كاع اللي ما مساعفاش الظروف كنتمنى ربي يسر ليه الامور ويسر ليه طريقه، حيت نقول لكم الغربة صعيبة. انا بوراقي زعما غير ديك شديت غير ديك جلست ديك الفترة ما بين الحماله ديالي والولاده ديالي وجاتني صعيبة بزاف، ما بالك انسان جالس 10 سنين، 5 سنين، يعني كاين اللي وصل حتى ل20 عام وما عندوش الوراق. فالله يسر لكل واحد، والله ينور طريق كل واحد، والله يقضي غرض كل واحد، حيت راه صعيبة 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 بزاف بزاف. يعني كيوقعوا احداث في هذه المدة هذه اللي كتغيبي، الله يستر، كاين اللي كيموت لهم والديهم، كاين اللي كيفقدوا ولادهم، كاين بزاف د الحوايج خايبين. انا نيت انا فقدت عمتي وانا في الغربة، جاتني صعيبة بزاف. كنقول الله يسر الامور لكل واحد مغترب والله يحقق ليه مرادو. وحتى لهنايا غادي نقول لكم بسلامه عليكم وشكرا على التتبع ديالكم، ونتمنى تدعموا هاد القناة وما تنسونيش باللايكات ديالكم وتفعيل. تفعيل الجرس عفوا باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله، حيت من هنا لقدام جايين فلوغات في المغرب زوينين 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 بزاف. نتمنى تبقاو معايا وتدعموني ان شاء الله ويعجبكم المحتوى اللي كنعطي. وبسلامة عليكم وعيدكم مبارك سعيد، ونخليكم مع هاد اللقطات هادو. bye bye.